سلام، مساء الخير عليكم حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن الاحوال وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. حبيباتي اليوم ان شاء الله راح نقدم لكم حاجه حلوه ومالحه، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. الحاجه الاولى اللي راح نقدمها لكم، راح نقدم لكم هاد المملحات ولا هاد لي سوفلي، سورتو كي رانا مع الصيام هادوما يولموا يعني حاجه خفيفه ظريفه. وهاد الفطائر يعني اصلهم تركي، اسمهم فطائر الجيوب التركيه، ولا ساندويتشات تقدروا تقولوا لهم هايلين. شوفوا الا قالوا لنا روحوا للبحر ولا عطاونا اوتوريزاسيون اعتمدوهم باسكو بزاف هايلين، يولموا بزاف للنزهات هكذا. المهم نبدا لكم هنا مباشره في المقادير. عندي كاس تاع الحليب يكون دافي، نص كاس تاع الماء يكون دافي، نص كاس تاع الزيت، عندي مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، مغرفه كبيره تاع السكر، عندي مغرفه صغيره تاع الملح، وعندي بياض تاع حبه ولاد الدجاج، والصفار راح ندهن به. وهنايا عندي تاني زوج مغارف كبار تاع ياغورت ناتشور. نبداو مباشره في الطريقه بلا ما ننسى كيس تاع خميره الحلويات. حطيت هنايا المواد السائله كما راكم تشوفوا، حطيت هذاك الزيت والحليب والماء، ونحط كامل هادو المكونات اللي راكم تشوفوا فيهم، نحطهم كيف نخلطهم مليح مع بعض، نخلي غير الملح دو كوتي. مام هذيك كيس تاع خميره الحلويات نخلطو معاهم، نخلطهم مليح هكذا حتى وين يتجانسوا لي. ومن بعد راح نبدا نضيف هذا الخليط، يعني الفرينه ولا الطحين الابيض. تضيفوا قيس تقريبا واحد الرطل تاع الفرينه ولا يفوت، صاديبو على الكاس الثومه اللي حتكيلو به. ونحط هذيك مغرفه صغيره تاع الملح ونطمها حتى وين تولي لي عجينه متماسكه، تكون طريه ما تلصقش بزاف في اليد، يعني خلوها تتلصق شويه في اليد هكا باش تجو هاد الفطائر تاعكم يجو رطبين، يجو خفاف تاني. وماذا بكم يعني كي تكونوا تعجنوا في العجاين هذوما، ماذا بكم يعني ما تعجنوش كلي تدكسوهم من بعد تجيكم ثقيله العجينه تاعكم، يعني طموهم برك بيدكم هكذا. هنا نزيد شويه في الفرينه باسكو خصتني، وحطيتها هكذا في بلون دو طرافاي باش نعجنها شويه كما راكم تشوفوا. تقدروا يعني هذه المرحله ما ديروهاش، جوست طموا العجينه تاعكم، تغطيوها وتخلوها تخمر حتى وين يضاعف الحجم تاعها. الا كنا في زمان الشتاء تقدروا تخلوها يعني واحد ساعه ونص، راكم تعرفوا تكون شويه بروده. مي دوكا في الصيف يعني ميم با 10 دقائق تكون واجده، تكون خمرت لكم. هنا بعد ما خمرت لي وضعف الحجم ديالها كما راكم تشوفوا، حوالي 10 دقائق حتى ربع ساعه. هنايا ديغازيتها نحيت لها كامل هذاك الخمر ديالها، ومن بعد بديت نقسم فيها. تقدروا تروحوا تقسموها حتى ل 15 نكوريه بالنسبه لهذه الكميه اللي درتها لكم انايا. والكاس اللي كيلت به تاع 250 مليلتر هذه هي باش يكون على بالكم. وراح ندير لهم هكا كويرات، يعني ما صغار ما كبار. قلت لكم تقدروا ديروا حتى ل 15، انا درت وقيله واحد 13 هكذاك. بعد ما سقمتهم هكذا مليح كما راكم تشوفوا، راح نجيب الزيت قدامي، نجيب البلا اللي راح نحط فيه، وتساعدوا روحكم بشويه تاع الفرينه. نحلوهم هكا دوائر، تقدروا تحلوهم غير باليد، انا استعملت الحلال. ومن بعد ندهنهم بالزيت، وكي تغلقوهم هكا يعني تطويهم على زوج سيو، ما تضغطوش عليهم كما درت انايا. وتزيدوا تدهنوهم بالموس بالزيت، تلفت لي. المهم الصوره راهي واضحه كما راكم تشوفوا، يعني هاني حنعاود معكم وحده باش تفهموني. نفتحوها، تقدروا قلت لكم تفتحوها غير باليد، تقدروا تفتحوها يعني بالفرينه ولا بالزيت كما حبيتوا. المهم يعني الطريقه لازم تكون واضحه هنا وتحذف لي المهم شوفوا جوست تحلوها، تدهنوها بالزيت ومن بعد تطويوها على 2، وهذه كي تطويوها على 2 زيدوا رجعوها على 4. قلت لكم برك ما تضغطوش عليها باش ما يتلاصقوناش هذوك الطبقات، باسكو هذوك الطبقات اللي جايين هما اللي نسحقوهم باش نحشيوهم. ومن بعد هنا نجيب صفار تاع حبه ولاد الدجاج، ندير لها شويه تاع الخل الابيض، وراح ندهنوهم كامل من الفوق كما راكم تشوفوا. هاد الساندويتشات ما عياونيش كامل، جاوني بزاف ساهلين وبزاف عجبوهم في الدار، يعني حاجه خفيفه ظريفه. وهنايا كما راكم تشوفوا درت لهم شويه تاع جلجلان، تقدروا ديروا اعشاب عطريه، زعتره، سانوج، واش حبيتوا نتوما. وندخلهم يطيبوا على 200 درجه واحد 20 حتى ل 25 دقيقه، يعني يطولوا شويه باش يجوكم هكا مورقين كما راكم تشوفوا، ويجوا بزاف خفاف، عجينه قطنيه. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، خاصه مع هذا الصيف وجاي العيد ان شاء الله تسيو تجربوهم. هنا بعد ما طيبتهم كما راكم تشوفوا، هنا شوفوا الطبقات كيفاش يبانوا لكم. قلت لكم برك ما تعجنوهمش هكا شويه بيدكم، يعني جوست تغلقوهم، حطوهم في البلا. شوفوا هنا كي هذه نورمالمون عجنتها لقيتها شويه متلاصقه، مي ما فيهاش حرج، يعني جوست فتحوها هكذا بالموس،
يعني عادي ماشي حاجه واعره، جوست تفتحوهم هكذا باش يعني نديروا لهم واش راح نوري لكم دوكا على بيها. قلت لكم هاد الساندويتشات ما عياونيش باسكو فيهم الحشو خضر هكذا، شويه تاع كاشير، شويه تاع فرماج هذاك شيدار، شويه تاع سلطه، وعندي لا طوماط تاني، وبيان سور الكيتشاب والمايونيز وهريسه واش حبيتو نتوما مهم واش يحبوا اطفالكم. هنا درت لهم شويه تاع شلاضه، ومن بعد درت شويه تاع الكاشير، ومن بعد شويه تاع فخوماج، وديروا شويه تاع طوماطيش. هذا واش يحبوا الاطفال. سيو تجربوهم، نتمنى ان شاء الله تجربوهم، ترجعوا لي كامل الخبر في التعليقات حبيباتي، واني نستنى في تشجيعاتكم ودعمكم، ما تحشمونيش حبيباتي. المهم هنا نكمل كامل نحشيهم، يعني يجوا ساندويتشات مغايرين بزاف خفاف. تقدروا ديروا تقولوا دي سوفلي ولا ساندويتشات ولا فطائر، واش حبيتوا نتوما يقولوا لي في التعليقات واش راكم حابين تسميوهم. هنا بعد ما كملتهم حبيباتي راح نوريهم لكم مع كاس غازوز يكون بارد وشهيتكم في الجنه. بالنسبه للناس اللي راهم صايمين، وبالنسبه للناس اللي راهم فاطرين نقول لكم شهيتكم في الجنه، وان شاء الله تجربوهم. هذه هي. وهنا نسيت برك ما كنتش يعني درت لكم فيديو، حكمتهم لكم صور هكا، حطيتها لكم هذه التصويره ديجا في الانستغرام. عمليك تزيدوا لهم مايونيز من الفوق وبصحتكم، شهيتكم في الجنه. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو معايا باش ندوزوا الوصفه تاعي الحلوه، ان شاء الله برك تعجبكم. تقدروا هاد الوصفه الحلوه اللي هي عباره عن حلوه جافه خفيفه ظريفه، تقدروا يعني تسلكوا بها ارواحكم للعيد. اللي ما هيش حابه كاع دير الحلوه نقول لكم جربوا هذه، باسكو تمشي مع قهوه حليب وتمشي تاني مع الغازوز ولا الجو. المهم هنا بالنسبه للمقادير، عندي كاس تاع الحليب، عندي كاس تاع الزيت، كاس تاع السكر، زوج حبات تاع ولاد الدجاج، وعندي زاز تاع القارص، عندي زوج خميره الحلويات. هذه هي بالنسبه للعجينه. وبيان سور نسحق الفرينه. هنا حبيباتي شوفوا هذه الحلوه راح تكون برعايه النحل. انا جوست بديت نربي في القارص، تعرفوه جمع عليا حتى وين خفت وجدت قريب واحد 30 نحله هكذاك. المهم يعني نحل حاجه نقيه. المهم خليونا هيا ولوا لي الوصفه تاعنا. الوصفه تاعنا تقدروا هاد المقادير تقسموهم على 2، وتقدروا ديروا كما انا درت، مي راح نقول لكم الغلطه اللي درتها في هاد الوصفه. المهم هنا حطيت الكاس تاعي تاع الحليب، حطيت الكاس تاعي تاع السكر، وحطيت الكاس تاعي تاع الزيت غير بالعقل. بالنسبه للزيت حطوها غير بالعقل باش تجيكم الحلوه تاعكم خفيفه. حطيت هادوك قشور الليمون كما راكم تشوفوا، وحطيت حبه تاع ولاد الدجاج ونخلط، ونزيد الحبه الاخرى. يعني الصوره راهي واضحه وراهي معبره. حلوه جافه سهله، لا زبده لا والو، يعني غير بولاد الدجاج والزيت ديري هاد الحلوه، جايه تشبه الكروكي مي حاجه بنينه. هذا واش نقول لكم. نخلط مليح هادو المكونات مع بعض، وشوفوا النحل راهو غير يزيد، وحده تبيع لوحده وحده تبيع لوحده. حتى قريب درت صندوق تاع النحل. المهم هنا من بعد درت بالنسبه للفرينه تروح لكم هنايا حتى 6 كيسان تاع الفرينه. الا درتو حبه تاع ولاد الدجاج تاعكم شويه كبير، انا كان عندي شويه كبير، حتى قريب كيلو دالي تاع الفرينه. حطيت هكذا. نحط 2 كيس تاع خميره الحلويات وزن 10 غرام. هنا بالنسبه للكميه هذه قلت لكم تقسموا، تقدروا تقسموا ديروا نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع الحليب، نص كاس تاع السكر، ومن بعد ديروا حبه تاع ولاد الدجاج ثاني تجيكم هايله. المهم هنا نخلط العجينه تاعي، يعني حتى وين تطملي تولي لي عجينه طريه متماسكه بيان سور، ولازم تخلوها تتلصق لكم شويه في اليد، باسكو هاد العجينات اللي جايين بالزيت لازم تخلوهم كلي يتلصقوا شويه في اليد باش تجيكم الحلوه تاعكم يعني خفيفه. هنا الغلطه اللي درتها انا في هاد الوصفه، كنت قادره ندير مول اكثر من هذا، ما نديرش في هذا الصغير باسكو هاد الحلوه ما تجيش خشينه، يعني كي تزيد تخمر لكم شويه تجيكم شويه خشينه. هاد الحلوه تجي رقيقه، يعني في الطبقه تاعها تجي يعني شويه رقيقه ما تجيش خشينه. المهم تسطحوها مليح في المول تاعكم. الا كان عندكم المول كيما ديالي ديروا نصف الكميه، ومن بعد هنا نجوز واش عندكم كوبات ولا ديروا هاد الخطوط بالطول وبالعرض، ومن بعد ندخلها على 200 درجه طيب لي واحد 25 دقيقه في الفور من التحت ومن الفوق. تحبوا تحمروها شويه من الفوق ما فيها بس. ومن بعد هنا راح نجوز عليها من الفوق سكر غلاس كما راكم تشوفوا، واللي هي درت عندي معجون، يعني معجون اللي تحبوه نتوما، تحبوا تقدروا ديروا له كولورو، ونجوزو كامل على الخطوط هذوك اللي من الفوق.
والحلوه تاعكم راهي واجده، تقطعوها تحبوا مربعات، تحبوا مقروطات، واش حبيتوا نتوما. تجيكم حلوه بالطبع. تقدروا تقدموها في العيد قلت لكم مع العصير، ولا تقدروا تقدموها مع قهوه حليب. يعني اللي ما راهمش حابين كامل يكسروا راسهم، نقترح عليكم هذه الحلوه اللي هايله هايله هايله. فالبنه تاعها تشبه الكروكي، جايه مسكوتو، جايه ما باليش مخلطه. المهم هنا جوزت كامل على الخطوط تاعي هذوك بالمعجون، ومن بعد قطعتها وتشوفوها معايا واجده. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه وكانت خفيفه ظريفه على قلوبكم. وهاي لك بعد ما قطعتها نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم. ولا عجبوكم الوصفات ما عليكم غير تجربوهم. قبولتي لكم كامل من لوكاتي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ومع السلامه.